السلام عليكم. اليوم راح ندير لكم بسكوي غولي بالمربى. راح يكون اقتصادي ورقي في نفس الوقت. بالنسبه لمقادير الوصفه، القاعده تقول لكل حبه بيض 30 غرام سكر و30 غرام فارينه. الوغ انا هنا عندي 4 حبات بيض، عندي 120 غرام سكر، 120 غرام فارينه. واللي ما عندهمش الميزان وعندهم هذا الكاس تاع 240 مليلتر يحسبوا ثلثي الكاس، يعني يقسموا الكاس على 3 وياخدوا ثلثي، يعني شويه زياده على النصف. دونك النصف راهو هنا، لانه الكاس هنا راهو ضيق وهنا راهو كبير، دونك النصف راح يكون هنايا ابوبخي، ما يكونش هنا يعني في النص تاع الكاس، يكون هنا، دونك شويه زياده على النصف. فوالا. وبالنسبه للفارينه، الو الكاس ينحو منه 7. فوالا. الوغ الحاجه الاولى ضروري البيض يكون بدرجه حراره الغرفه وما يكونش متشمخ، يعني تغسلوه تنشفوه مليح. الاناء اللي تطلعوا فيه البيض مع السكر ما لازمش تاني يكون متشمخ. الوغ الحاجه الاولى راح نحط البيض في لو ريسيبيون. الوغ هنا حطيت البيض، حنحط فوق السكر مباشره وراح ندير على سرعه كبيره. الوغ اللي ما عندهاش بيتخان تستعمل ضرب عادي، يعني ضرب كهربائي عادي، راح تاخذ لها شويه وقت زياده على لو بيتخان. بسم الله. بسم الله. الوغ هنا شوفوا القوام اللي تحصلت عليه. الوغ هنا لازم كي يطيح لكم هذاك الكبير يقعد لكم شويه، راح يشكل لكم لو باك دوازو اللي هو منقار العصفور. فوالا. الوغ هذا هو منقار العصفور، لازم يتشكل لكم هذا وما يطيحش. الوغ هنا معناتها سي بون، الخليط ديالي راهو واجد، يعني ما يكفيش انه الخليط يطلع ويولي ابيض، لازم يشكل لكم منقار العصفور باش يجيكم هذاك الهشاشه، يجيك شغل مقطن لو بسكويت تاعكم. الوغ هنا راح نضيف كميه الفارينه. هنا كنت ما قلت لكمش راح ندير ملعقه كبيره تاع الفانيليا باش نحو رائحه البيض، وراح نضيف الفارينه. الوغ دائما نغربلوها ونضيفوها بكميات قليله هكذا، نغربلوها مليح. وهنا كي تجو تخلطوا الفارينه تاعكم دائما تخلطوا من تحت للفوق بهذه الطريقه، وتحاولوا كيفاش تجبدوا دائما الفارينه اللي تكون محتجزه من تحت. ديفوا تقعد الفارينه من تحت، تحاولوا كيفاش تطلعوها للفوق، يعني تطلعوها لسطح الخليط بهذه الطريقه حتى تكملوا كامل الكميه تاع الفارينه بنفس الطريقه. الوغ بعد ما تخلطوا مليح الفارينه في الخليط، هنا جبت ان بلاطو غلفته بورق طهي. الوغ قبل ما غلفتوه كنت درت له شويه هنا مارغارين سورتو في لي كوان باش يحكم لي مليح، وكي نكون نفرغ في الخليط ما راحش يبوجي لي ورق الطهي. وزدت دهنته من الفوق بالمارغارين، يعني باش نتفاداو اي مفاجاه انه يلصق لي يعني لو بسكوي غولي. هو دي فوا يلصق، يعني ما ميلا لصق لكم شويه فقط معليش ماشي مشكل. الوغ هنا راح نفرغ الخليط ديالي. فوالا. نحاول نسويه مليح هكذا، نحاول نسويه السطح ديالو. اذا بالنسبه لحجم المول هذا او لو بلاطو، العرض ديالو 26 سنتيمتر والطول ديالو 32 سنتيمتر. الو دائما كي تحسبوا حجم المول ما تحسبوهش من هنا لهنا، يعني تحسبوه من الداخل، يعني من هنا لهنا. وبالنسبه للطياب ديالو تكونوا سخنتوا الفوق على 160 درجه مئويه، تحطوا لاكغي تاعكم من الفوق وتشعلوا لو فوق من تحت،
وتخلوه لازم يحمر لكم شويه باش ما يعييكمش كي تجو حتروليوه. الوغ تحمروه شويه من الفوق شويه من التحت، بعد كي تشوفوه هنايا في لي بوردور ديالو في الحواف ولا يعني لون ذهبي، تزيدوا تحمروه شويه من الفوق، يعني شويه فقط ماشي بزاف، باش تحكم لكم هذيك لاكوش الفوقانيه، باش تحكم مليح، باش كي تجو تروليوه راح تجيكم العمليه سهله. فوالا هكذا، وراح نحطو يطيب، نعاود نرجع لكم. الوغ هاوليك لو بيسكوي ديالنا. الوغ هنا مازالو سخون، هذا وين خرجتو. واش راح ندير؟ راح نغليسيه، راح نحطو فوق لو بلون طرافاي، نغليسيه برك، نرفدو من هاد لي بو. بسم الله. نحاول كيفاش نهبطو هنايا ونخليه حتى يدفى شويه، قسما تحملوا تمسوه باش نكملوا العمليه. الوغ هنا بعد ما يدفى واش نديرو؟ جبت هنا ان بلاطو، راح نحطو فوق لو بلاطو ونحيلو ورق الطهي، راح يتنحى بكل سهوله. فوالا هكذا. ومن بعد نجيب ورق طهي جديد، نجيب ورق طهي واحد اخر، نعاود نقلبو فوقو. وهذا لو بيسكوي غولي راح تتحكموا فيه بكل سهوله، يعني ما تخافوش. الوغ نجيب المربى، انا هنا استعملت مربى يعني طايب في المنزل، نتوما تحبوا يعني تشروه ولا ليسونسيال. انا ما رحيتوش بزاف، يعني خليت فيه شويه مرسوات وضفت له شويه تاع ملون احمر. نعرفوا بان المربى يجي شويه غرنا، الوغ باش يعطيني لون يعني احمر شباب. راح نفرغو هنايا. الوغ ندير كميه لاباس بها هنا، وهنايا ندير شويه فقط، لانه كي راح نروليه راح يمشي لي شويه. اذا من بعد نشوف اذا نزيد ولا لا. فوالا هكذا. وهنا كي تجو تروليو هنا حاولوا كيفاش تعبزوا مليح. بسم الله. الوغ حاولوا كيفاش تدوروا مليح هنايا وانتوما تروليو، تعاونوا روحكم بلو بابي هذا. فوالا وتكملوا تروليو بهذه الطريقه. وهنا ما تروحوش قباله، حاولوا دائما كيفاش تضغطوا. فوالا وتروليو، تضغطوا هنا وتروليو. فوالا باش يجيكم ان بو غولي. وهنا الا ما مشالناش منا راح نضيف له كميه تاع المربى. فوالا هكذا، ونكمل نروليه في نفس الوقت نضغط، يعني باش يجينا ان بو غولي. وهذيك الحافه الاخرى ما تحطوهاش من تحت، حطوها في الجهه. فوالا. ومن بعد واش ندير؟ راح نجيب لوطخ اكستريميتي تاع البابي هكذا، راح نمسح هذا، راح نجيب لوطخ اكستريميتي وهنا راح نزير عليه. نحاول كيفاش نزير مليح هنا باش يجيني ان بو غولي، ما يجينيش مطبق. نحاول كيفاش نزير مليح هكذا ونطلعو للفوق مليح هكذا. ومن بعد نعاود نرولي عليه ونحطوه في البلاطو. راح نحطوه في الثلاجه على الاقل ساعتين، واللي حبت تحطوا ليله كامله تحطوا ليله كامله. الوغ هنا بعد ما جازوا ساعتين راح نحي الورق اللي كنت درتو. بسم الله. الوغ هنا نورمال الا تنحى لكم شويه منا ما يهمش. وهنا راح نقطعو قبل ما ندير له سكر غلاس،
لانه الا قطعته فيه سكر كلاص راح يبوجي ويطيح. نجيبو مستعمنشار. الوغ نحيو الاولى هذيك، بسم الله هكذا، ومن بعد نبداو. الوغ هنايا الحجم كيما تحبوا، انا راح ندير حوالي 2 سنتيمتر، وحده دير كيما تحب. الوغ هنايا نفضل اني نمسح الموس ديالي في كل مره ما نقطع باش تجيني لا طرونش شابه هكذا، ونمسحو في كل مره. وهنا بعد ما نحيت الجهه اليمنى راح نحي الجهه اليسرى. الوغ شوفوا هنايا كيفاش يجي اسفنجي وهشيش ومقطن، يجي بزاف خفيف وطري. الوغ هنا راح ندير له سكر كلاص. الوغ سكر كلاص كنت لونته باللون الوردي الفاتح، كنت درت لكم ديجا طريقه تلوين سكر كلاص من قبل، راح نخلي لكم الرابط الفيديو. وهنا نرفد البلاطو ديالي من كلتا الجهتين، يعني بالعقل فقط، ماشي حتى يطيح لي الكاطو، باش ندير له سكر كلاص في الاطراف وندير له مليح سكر كلاص من الفوق. تزيين اختياري. الوغ كاين اللي راح نحط لهم هاد الحلقومه الحمراء، بما انه درنا لي فخاز يعني راح تجي شابه. وكاين اللي راح نحط لهم هاد الورود، كنت خدمتهم ديجا، يعني راح نخلي لكم الرابط ديالهم الا حبيتوا ديروهم. وشنو هنا لازم الورود ندير لهم كميه تاع الغراء، راح نخلي لكم رابط كيفيه صنع الغراء. الوغ انا نعطيكم افكار وانتم ديروا بوش عندكم، يعني حتى بالنسبه للمربى تقدروا ديروا يعني مربى يعني واحد اخر، مربى المشمش ولا مربى التين ولا ليسونسيال، كل وحده دير واش عندها. فوالا اذا هذه تبقى عمليه اختياريه، كل وحده دير يعني تزيين اللي تحب. الوغ راح نزيد له ثاني هاد الورود، هادوما اللي يتباعوا يعني ورود اللي تستلسل هكذا، دير لها كميه تاع غراء باش شفتوا تزيين بسيط ومكونات بسيطه وشكل جد راقي. يعني كي تحطوه هكا للضياف تقدروا ما تخدموه يعني بالخف، يعني ما يشدش الوقت في الطياب. فوالا اذا انا نكمل التزيين ديالي ونعاود نرجع لكم في صحن التقديم. هاوليك لو بسكوي غولي مربى الفراوله. الوغ شوفوا شحال جا شباب ما شاء الله، ان بو غولي. وهاوليك الديكور، شوفوا كيفاش جا من الفوق. الوغ مكونات بسيطه، حضرنا غولي راقي جدا. فوالا وانا كنت قدمته مربى الفراوله اللي خدمت به. الوغ راح نقسم لكم وحده باش تشوفوا كيفاش جاي. الوغ شوفوا بسم الله، شوفوا شحال خفيف. فوالا اذا نتمنى الوصفه تاع اليوم تكون عجبتكم. الى اللقاء في وصفات اخرى ان شاء الله.